واش الدراري بخير؟ يعني شو هذه لقطة واعر وكما طراتش عندي، طرات عند واحد mécanicien حريفي اللهم بارك جاري. شو اللقطة اللي طرات عنده كيفاش داير؟ شوف دابا ديك courroie ديال البيكانتو طاح تما، كاين شي boulon ولا شي حاجة قسماتها من النص، وجاب الله ما تقطعاتش. شوف جاب الله ما تقطعاتش. هاد الطرف ديالها الاخر، ناري ناري ناري. شوف الدراري، شوف الطرف ديالها اللي تقطع، ها هو. شوفوا l'état ديالو كيفاش دايرة. وهاد الموتور راه حفظوا الله، هذا حفظوا الله، لان كون تقطعات هذيك ال courroie كانت تكون كارثة. شنو السبب ديال هادي اخويا نجيب؟ support تهرست. support ماشي boulon. اه لا، support ملي تهرست support طاح boulon ديالها، طاح تهرس. ملي تهرسات support طاح ال boulon ديالها تما. هادي خويا نجيب لو كان تقطعات يمشي فيها موتور، يعني يضربوا الصوبابات مع البيستون. المهم مول الطوموبيل الا شتي هاد ال courroie هادي سير خرج شي صداقه، حيت حفظك الله حفظك الله. السلام. ناري اش كيواش ولات. شوف مرضي الوالدين. الله يتمر ديال الوالدين. حفظ الله. الله يتمر ديال الوالدين. شوف. شو شحال اش فاتت سنة طيبة. ما فيها والو. شو الفرق؟ شوف وهذا الدراري راه وقعت عند الدري صاحبي وحريفي تبارك الله. ها هو الدراري، هو هذا. شوف كارثة.